السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم منى امين. ما تنسوش اللايك والشير للقناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ايه رأيكم يا بنات؟ تعالوا نعمل مع بعض النهاردة خلية النحل بطريقة سهلة وجميلة وهتعجبكم جدا. بصوا منظرها عامل ازاي. تعالوا نخش نشوف مقاديرها، سهلة جدا وبسيطة. وبصوا العجينة عاملة ازاي، ومن جوه هي محشية شوكولاتة. بصوا في منتهى الجمال والحلاوة، عاملة زي المولتو كده، حاجة كده يعني تفتح النفس. تعالوا نخش على المقادير ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. نخش على المقادير ونسمي الله. مقاديرنا سهلة جدا وبسيطة جدا، وتقدري تعمليها من اول مرة هتنجح معاكي وهتبقى في منتهى الجمال. معايا كوبايتين ونص دقيق، معايا كوباية كوباية مية دافية، وممكن تزيد وممكن تقل. ومعايا المواد الجافة عبارة عن لبن بودرة معلقتين كبار، ومعلقة ونص خميرة فورية، ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، ومعلقة ونص سكر. هنحطهم ورشة ملح انا حطها على الدقيق، هنحطهم على الدقيق زي ما بنعمل اي عجينة. تمام. وهنحط مايونيز، برضه هنحط مايونيز لان العجينه دي انا ما بقدرش استغنى عنها في اي حاجه انا بعجنها، بتديني نتيجه حلوه جدا. ومعانا ايه تاني؟ معانا طبعا عشان الم العجينه معايا قد معلقتين كبار زيت، ومعايا علبه زبادي، اي نوع زبادي. وطبعا الحشو تقدري انتي تحشيها باي طريقه، انا هحشيها بشوكولاته خام، هنسيحها زي ما قلتلكوا في قبل كده. طريقة تسييح الشوكولاتة سهلة جدا، مش بعملها حمام بخار ولا اي حاجة. بعملها ايه؟ بحط الشوكولاتة الخام في كيس بلاستيك، واحط عليها معلقة زيت، واحطها في مية دافية مش سخنة، وهي بتسيح وبتديني النتيجة حلوة جدا اللي انا محتاجاها. هنعمل ايه بقى؟ هنحط بسم الله الرحمن الرحيم المية. غاسلين ايدينا كويس جدا، عندك عجان تقدري تستخدميه اهو. هنلم العجينة زي ما متعودين في اي حاجة بنعملها. عملنا مع بعض قبل كده عجينة البيتزا وطلعت جميلة جدا، والناس جربوها وشكروني. اتمنى برضو تجربوا خلية النحل دي، بتبقى جميلة جدا باختلاف الحشو. الحشو بقى ده المتاح عندك تقدري تعمليه انتي اللي موجود عندك. هنا هحط الزبادي عشان العجينة عندي بقى ايه تبتدي تلم، واحط المايونيز والمها وارجع اوريكم شكلها بقى عامل ازاي. اهي بعد ما عجنت فيها 10 دقايق وايديا وجعتني جدا، بس دي النتيجة اللي انا عايزاها عشان تطلع معايا خلية نحل جميلة وهشة. وطبعا هنحشيها بشوكولاتة، فلازم تبقى العجينة مخدومة كويس جدا، معجونة حلو جدا، وعايزاها توصل للمرحلة دي ما بتلزقش. جميلة جدا الخطوة اللي متعودين عليها. برول بلاستيك لو عندك، وفوطة نظيفة، وتكوني مشغلة الفرن قبلها وتطفيه وتحطيها في قلب الفرن. هتقعد معاكي في الجو الحر ده بالظبط نص ساعة، نص ساعة ان شاء الله وتطلع. نعمل مع بعض احلى خلية نحل هتعمليها. على ما تخمر انا هروح اسيح الشوكولاتة، وهخليها جاهزة معايا عشان العجينة هتخمر معايا مرتين. ازاي مرتين؟ هقول لكم ازاي مرتين. اول ما تخمر هكورها واحشيها الشوكولاتة، وهرصها طبعا في الصينية. وبعد ما ارصها في الصينية لازم اخسبها تخمر تاني عشان تلزق في بعض. هي دي النتيجة اللي هتنتظروني عشانها لحد اخر الفيديو عشان تشوفوا اسهل واجمل طريقة لخلية النحل. انتظروني لحد اخر الفيديو. اهو يا بنات بعد ما العجينه خمرت وبقت زي الفل، كورتها لكور صغيره زي ما انتم شايفين. تمام. وسيحت الشوكولاته اهو. وده اللي هنحطه على الوش عباره عن ايه؟ معلقه لبن بودره،
ومعلقه نسكافيه ومعلقه سكر ومعلقتين ميه وتدوبيهم مع بعض. ده هخليهم على جنب في الاخر خالص، هحطهم على الوش عشان يديني وش حلو لخلية النحل. ناخد كورة كده اهي، ونعمل ايه بقى؟ نحط فيها، افردها كده عشان هنكورها مع بعض. في ناس بتحط شوكولاتة خام بس ما بتبقاش سايحة، لما بتيجي تاكليها مثلا وقعدت شوية الشوكولاتة بتنشف جواها. فاحنا هنعمل كده اهو، هنحاول نقفل بقدر الامكان كل الجوانب اهو. سهلة جدا الطريقة دي. في بقى ممكن تحشيها جبن اهو. بصي اهي. نعمل ايه؟ دي صينية متبطنة بشوية زيت ودقيق، هنحط واحدة كده في النص، وهعمل معاكم 2 تاني، وبعد كده هخلص الكمية واوريكم شكلها عشان هتخمر تاني. لازم تخمر تاني عشان تديني النتيجة بتاعت الخلية النحل، اللي هما الكور دي كلها لازم تلزق في بعض اهو. حاولي بقدر الامكان تقفلي عليها العجينة كده، ما تخليش الشوكولاتة باينة خالص اهو. بصي اهو، دي نشيلها كده زيادة اهو. حاولي ما تضغطيش عليها اهي. هنحطها، هنرص بقى ايه جنب بعض كده داير ما يدور. هعمل واحدة معاكم تاني، وبعد كده انا هكمل الكمية كلها واوريكم هنعمل ايه. بس بعد ما اخلص الكمية كلها هتبقى طعمها حلو جدا، والعجينة زي ما انتوا شايفين ما تقلقيش خالص من العجينة اللي انا عاملاها. طعم المايونيز مش باين فيها خالص خالص. بتديكي نتيجة زي ما انت شايفة كده، طرية وجميلة جدا. وما بتخمر معاكي وبتبتدي اللي انت تعملي بيها اللي انت هتعمليه بتبقى هشة جدا جدا جدا. بصي اهو، هعمل بقى كل الصينية دي واوريكم هنعمل ايه الخطوة اللي جاية. هي يا بنات بعد ما عملتها تبقى بالشكل ده. الخطوة اللي جاية بقى هنعمل ايه عشان اغطيها وتخمر تاني ربع ساعة كده. هحط الخليط ده عليها، بسم الله الرحمن الرحيم، على الوش كده. الخليط ده هيديها لون جميل جدا اهو. حاولي تحطي على الوش كله عشان تديكي لون واحد. والفراغات دي ما تقلقيش، هي اما تخمر هتلزق كلها في بعض وهتدينا نتيجة حلوة جدا اهو كده. وبعد كده هنحط على الوش بقى شوية سمسم وحبة البركة. عايزة تخليها سادة كده مفيش مشكلة، بس انا ايه بحب اديها منظر حلو كده. وممكن بقى بعد ما تستوي ارش عليها شوية عسل ابيض او احط عليها صوص شوكولاتة. التزيين ده حسب رغبتك انتي وحسب المتوفر عندك، عشان ما يبقاش ملزمة بحاجة معينة ومش موجودة عندك فما تقدريش تعملي الوصفة. لا، التزيين والحشو ده برغبتك انت. تمام كده اهو المنظر اللي انا عايزاه اهو. هعمل ايه بقى؟ هحط كده تزيين كده، بتبقى طعمها حلو جدا للعشاء او للفطار. جربيها بنفس الطريقة هتعجبك جدا ان شاء الله اهو. واغطيها بنفس الفوطة اللي انا كنت مغطيها بيها قد نص ساعة، وهوريها لكم لما خمرت بقى شكلها عامل ازاي. وقبل ما ادخلها الفرن هوريها لكم، وبعد ما ادخلها وبعد ما اخرجها من الفرن هوريها لكم ده منظرها قبل ما تخمر تاني. تمام، واغطيها بالفوطة نص ساعة وارجع اوريكم هنعمل ايه.
اهي يا بنات بعد ما سبتها خمرت نص ساعة، بصوا هي لزقت اوتوماتيك في بعض. كان في فراغات بسيطة اهي موجودة. دي هتتعالج جوه في الفرن. لازم تشغلي الفرن قبلها ب10 دقايق عشان تدخل فرن سخن. هدخلها الفرن واوريكم بعد ما تستوي شكلها عامل ازاي، انتظروني. اهي يا بنات بعد ما طلعت، بصوا الجمال والحلاوة حلوة ازاي، شكلها شيك، وبصي لزقت ازاي. نطلعها بقى في طبق التقديم اوريكم شكلها عامل ازاي اهو. بصوا هعمل ايه بقى. انا بحب افنن في تزيينها. حابه تسيبيها كده هي كده يعني، مش عايزه كلام. حابه تعملي زي ما انا هعمل كده، مع ان هي كلها شوكولاته من جوه، بس شوكولاته بشوكولاته بقى نظبط ايه الوش بتاعها كمان شوكولاته اهو كده، حلوة جدا. وهفتح معاكم واحدة دلوقتي اوريكم شكلها، ولا الطعم بيبقى حلو جدا بجد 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 في منتهى الجمال. تمام. هغسل ايدي واوريكم واحدة عاملة ازاي عشان تشوفوها من جوه. بسم الله الرحمن الرحيم. هي لسه سخنة على فكرة، بس ايه قلت اوريها لكم عشان نشوفها مع بعض. العجينة روعة بجد اهي. بصي من جوه عاملة ازاي، من جوه فعلا هي سخنة جدا مش قادرة امسكها. العجينة هشة جدا اهي، وبصي في منتهى الجمال فعلا. العجينة دي تقدري تعملي بيها فطائر، بيتزا، اي حاجة اي حاجة اهي. جربوا الطريقة دي وان شاء الله تعجبكم وتنجح معاكم وتطلع احسن من دي ان شاء الله. كنت معاكم منى امين. ما تنسوش اللايك والشير للقناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.